السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم شباب؟ وياكم رضوان احمد من قناة Legend Friend. اليوم عندنا مو تشكيله ولا صعود، اليوم عندنا جنون عظام، جنون skeleton، هواي skeleton. جربنا بالمقبره الجديدة وراح اصور فيديو شلون نهجم فيها ان شاء الله. ومقبره زائدا جيش هياكل عظميه زائدا skeleton 3 زائدا بيت ال skeleton. بديت اول شيء اسرع على نشوف اللعبة على السريع، على نفلش الابراج ونبدي اللعب. اول شيء فلش برجي، فلش برجي، افلش برج الثاني، فلش برج الثاني. يعني سالفة وقت لحد دقيقة دقيقتين بالوقت الاضافي. فلش برجي هذا، انا انزل collector، فرغ جيش من الجهة اليمنى وفلش هذا البرج. بعده يفلش هذا البرج. هسه بدينا ننزل collector ات هواية لحد ما يبدو الوقت اللي ننزل بيه جيش هياكل كلهم، مقبرة، كل الهياكل ننزلهم. واعتقد راح يبدا هسه. بعد وبدا التنزيل، بدا التنزيل. نزل عملاقين واني نزلت جيش هياكل حتى اخذ العمالقة، ونزلت مقبره، مقبره جديدة وخرافيه باللعب، من اقوى الاسطوريات لحد الان باللعبة. نزلنا skeleton، skeleton، بعد قد skeleton، skeleton، والكاميرا ما تلحق تصور، و skeleton طار البرج بسرعة. شوف ايش قد skeleton صار باللعبه، فد شي خرافي، يعني فد شي مو طبيعي، ذب كل skeleton موجود باللعبة. اعتقد راح اهجم هجمة حتى نشوف لعب بال skeleton army الجديد. نشوف التشكيلة، هاي التشكيلة اعتقد نهجم هجمة. توني كوسة 3124. اول شي نجرب هاي شي خرافي. ما اذب جيش، ما اعتقد راح اسدهم. يا حقير، يا حقير. ذب ال bomber، اعتقد بال bomber راح يوقفهم، هو دوخوه شوية، بس اخذنا البرج بشكل مو طبيعي، نقدر نوقفهم. وقفنا ال spark بسهولة. اعتقد راح نكرر هجمة مالتنا، بس احضر نفسي، انا ما عندي fireball فلازم انزل fireball. نشوف ايش راح يذب لنا. اهجم انا اول شيء، ما اعرف. ندب hog، نهجم hog ونهجم miner، miner لي ورا حتى يشغل ال bomber اذا ذبيناه. ندب المقبرة، حلو. ذب التنين راح بيها الحلو، وكان يوقع لك البرج كله. شفت ايش قد سهل يعني توقع هاي ال skeleton خرافي. نهجم من الجهة او ننتظر، يلا ندب هاي حتى اوه هذا كنت خايف من يمه انه يهجم بسرعة، لا حصلت صد على كيفي. أوه، وقع البرج، ودعناه البرج. بس نحافظ شوي شوي. هو عنده تشكيلة sparky، ما اعرف هاي قويات، لازم اصدهم بال miner ونصدهم. هاي ما اريد نوقع البرج بتاتا، ما اريد نوقع البرج. نهجم هجمة ثانية لازم اهجم miner وجيش skeleton و hog او بس شوف شلون راح نوقف ال sparky وخليه يتهستر. راح اخبله هسه ال sparky، راح اخبله. او ذب او هذا اكرهه، اكرهه. راح نشغل ال spark شوية، نذبها لان هنا نضيع جيش. نذب هذا بعد ال sparky ايش راح يصير بيها؟ ال sparky راح تدوخ، تفتر منها، تفتر منها، تفتر منها، وما يقدر يصدها بتاتين هاي الهجمة. او شنو؟ صدها، صدها، ما اعتقد راح الحق. لا، لا تضربين، ضربت، ضربت الحقيرة، ضربت. راح اقول له هذا. اخذنا جيش، اخذنا البرج من هنا، اخذناه البرج، ما اخذناه البرج، اخذناه، بس ضربوا بعد ضربه، اخذنا البرج من هنا. اعتقد لو محافظين على هاي. نتيجة كان قدرنا نفوز. نذب inferno حتى نسيطر. sparky، sparky، شلون راح اقدر اصدها؟ نذب هذا ونذب valkyrie اللي ورا. ما اعرف، لحظة، تروح والله من sparky ضارة. راح نحضر جيش على مود ناخذ البرج بسهولة كبيرة. ذبينا، نذب ال miner، ندب المقبرة. ما راح يلحق، مستحيل راح يلحق. يعني هو باغتنا بال sparky، ما اعتقد راح sparky يذب. هو اخذنا الجيش و good luck صديقي، بس ما تقدر للمقبره الاسطورية الجديده، مستحيل تقدر. يعني اقوى اسطورية هسه، انا بالنسبة لي اقوى اسطورية صديقي. اول ما نزلت اشتراها صندوق ذهبي حلو. شفتوا هجمة بالتشكيله هاي الخرافيه، تشكيل المقبرة وتشكيله يعني مو طبيعيه. وشفتوا الجنون مال العظمي، وشوفكم الجنون العظام بال skeleton، وشوفكم حلقة جديدة ان شاء الله. bye شباب.